Donc, c'est l'installation d'un contrôleur de domaine avec gestionnaire du serveur ou l'installation avec méthode EFM واللي استغرقت لينا واحد 14 دقيقة. دابا غادي نشوفو الكونفيغوراسيون ديال لاكتيف ديريكتوري اون باور شيل. المهم هاد الكونفيغوراسيون تري فاسيل. المهم كنحتاجو دو كوموند. الاولى باش ناجوطيو نانستاليو لو رول ديال لاكتيف ديريكتوري لهاد دي تي اس. هي لا كوموند. ولا كوموند الثانيه كنشاركو فيها جوج ديال الحوايج. كنديرو لا كونفيغوراسيون ديال السيرفور اون طونكو كونترولور دو دومين وكنانستاليو لو رول ديال تي ان اس. المهم هاد لا كوموند عندنا بحال سكريبت. هنا كيف ما كنشوفو هاد ريد هوست برومبت بحال سكان في لونغاسي. ملي غادي نطابيو لا كوموند غادي يعطينا دومين نيم وندخلو لو نو. هنا غادي يعطينا ندخلو المود باس. هنا ندخلو نو ديال نيش بيوس. المهم دابا نمشيو لا ماشين ديالنا. ها هي لا ماشين. اول حاجه كنديرو لا كونفيغوراسيون ديال لا ماشين كناجيطيو لوها لو نو. كنديرو اس كونفيغ. كنكليكيو على جوج كندخلو لو نو ومن بعد كندخلو لادريس اي بي. كنمشيو نيتورك سيتينغ وكندخلو انا ديجا مكونفيغي داكشي. المهم دابا باش نديرو الكونفيغوراسيون ديال لاكتيف ديريكتوري كندخلو للباور شيل ونكليكيو لا اوكي. المهم دابا غادي نكتب لا كوموند باش نانستاليو لو رول ديال لاكتيف ديريكتوري. المهم دابا نحبس الفيديو. انا دخلت لا كوموند باش ناجوطي لو رول ديال لاكتيف ديريكتوري. دابا غادي نكليكي سور اوكي ونسينو بما درت لانستالاسيون. دونك هاهي كملت لانستالاسيون. دونك هاهي ساكسس ترو. دابا كلشي راه مزيان. المشكله هو طلع لك هنا شي ميساج بالاحمر. هاد الميساج باستمر. المهم دابا راه كلشي مزيان. دابا غادي ناجوطيو لا كوموند الثانيه باش نكونفيغيريو لو سيرفور اون طونكو دومين دو كونترولور ونانستاليو معاه لو رول ديال تي ان اس. المهم انا دابا غادي نكتب لا كوموند حيت راه طويله. المهم نحبس الفيديو. دونك انا كتبت لا كوموند. المهم خصكم ما تنساو حتى شي حرف. ملي نسيتي غير شي حاجه صافي راه كلشي غيمشي خطا. ما يمكنش تمكن لانستالاسيون. والباور شيل ما عندوش فرق ما بين الا مينيسكيل والميجيسكيل. المهم واخا تكتب ا كبيره ولا صغيره المهم ما عندوش مشكل. المشكله هو الا نسيتي شي حاجه. المهم دابا نديرو لانستالاسيون برك ولا اوكي. ندخلو لو نو ديال الدومين كي نتيك بوان كا ان بحال الدرس الاول. هنا ندخلو الباسورد خاصو يكون ديفيسيل. ندخلو اوكي. ندخلو لونو ديال نيش بيوت يكون هو لونو الاول ديال الدومين نتيك اوكي. دونك عندي واحد الخطا هنا في لا كوموند. الخطا هو ديال هادي ويندوز 2000 ار 2. خصني نحيد ديك ار 2. نكليكي سو اوكي. ندخل نتيك بوان كا ان اوكي. ندخل الباسورد هادشي نيش بيوس نتيك كلوكي. المهم دابا دوز لا انستالاسيون. دابا نحبس الفيديو. دونك هاهي كملت الفيريفيكاسيون و كونفيغورينا لو سيرفور اون طونكو كونترولور دو دومين واش انستالا مع الرول ديال تي ان اس. المهم ها هو ستاتيو اي ساكسس. المهم كلشي مزيان. ودابا خصنا نديرو واحد الغوستار للماشين باش يتابليكاو ديك لو موديفيكاسيون. المهم عطاني واحد الايرور في الاول ولكن المشكل كان في ويندوز 2012. انا كنت داير هنا ار 2. دابا انا خدامها بالويندوز 2012. المهم فهاد لا كوموند خاص كلشي يكون كومبلي. الا كانت شي حاجه ناقصه راه يكون كلشي خطا. دابا نديرو لا كوموند باش نديرو غوستارت الماشين. لا كوموند هي غوستارت كمبيوتر تيري فورت. كليكيو
كليك يوزر اوكي. من لا ماشين دابا دير واحد غوستار، وبذلك غنكونو دابا سالينا لانستالاسيون اون باور شيل.